عسلامتكم الولاد، مرحبا بكم في الديزيام ديبريف بتاعنا. الحمد لله اليوم فيكتوار كونتر واتفورد على الاكستيريور افيك كونفيرماسيون، وجاتنا قلنا احنا غسله بتاع البونتو الثاني بتاعهم ما لاباس. لينغارد عمل بونتو على ميسي من وسط التيران ويجري بركه بونتو يعطيه الصحه. ان شاء الله ديما فرحانين. نقدم لكم ليكيب نتاعنا كالعاده، دالي شهاب ووليد ومعكم محمد امين. كالعاده نستناو لي كومونتير نتاعكم، شنو شفتوا باهي في الماتش، شنو شفتوا سبب با سي سور باش نحكيو برشا على لوكاكو اللي بوان دانتيروغاسيون بور المومون. ونحكيو لينغارد ونحكيو على يونغ بارك الله عليه، معناتها دخلنا في طرح بالكدا اليوم. كالعاده نبداو بالكومبو. هاي دالي كلمه الاولى. D'abord, le contexte. Lyon Belhaq, on a fait un match de champion. Peut-être qu'on ne sera pas champion, mais Lyon, يظهروا les champions. Et تمشي لواتفورد, typiquement le match piège. تمشي تعمل un résultat positif, تخرج les capacités mentales نتاعك. الولاد اليوم وراو اللي ils sont là. Que ce soit باش mettre la pression sur City, que ce soit pour éloigner davantage les concurrents de la deuxième place, l'Ouled, ils étaient là. Avec une défaite de Tottenham. C'est la soirée parfaite, l'Ouled. Tottenham خسرت contre Leicester. Donc, ومازال فقدوا تشيلسي وارسنال اللي هما توا ولاو ثالثين والرابعين. l'Ouled, ils étaient là ويعطيهم الصحة. فوالا. باهي. شنو شفت اليوم شيء؟ اليوم شفت الكونتر. اليوم اللي 4 بيوت جاو لي كونتر. دونك اليوم فما ديكاسيون في الكونتر. سلام. 4 بيوت. كل كونتر. علي شويه بسيط باش نسمعوا الولاد. نورمالمون سمعوني. اليوم عندنا 4 بيوت 4 كونتر اتاك. معناها اليوم كنا افيكاس برشا في الكونتر. الحمد لله لاباس. معناتها زعما الخدمه نتاع مورينيو يلعب على الكونتر. تو نوصلوا بعد حتى بونتو لو ستيل مورينيو. كونتر اتاك. وليد. الفورماسيون تكون كل شيء. لعبه هاني جاي ما كناش اوبتيميست بركه على الفورماسيون خاطر شفنا لينغارد راهو. اليوم لينغارد ورا معناتها حاجه اخرى فريمون بالحق. يعطيهم الصحة. Je pense que Watford va poser des problèmes à plusieurs équipes. سنة جمعية تقلق تكور وما تلاشيش. برافو, un résultat très positif. باهي, on commence. لهنا اول كومنتير سلاح الدين جبالي. اي بونسوار ولاد, يا مرحبا والله نستنى فيكم. مرحبا بك سلاح. سي جونتي سلاح. عايشك. نستناو رايكم راهو على طرح اليوم. نحب نشوفوا شنو شفتوا معناتها في الماتش, شنو اللي باهي شنو مش باهي. خاطر عندنا زاد اكتواليتي باش نحكيو. دونك ماناش باش نطولوا برشا معناتها. تحياتنا ابو حميد, اهلا بصراحه. رابحين 3 بلاش, علاش وخرنا؟ والتالي علاش ما لزمناش عليهم اكثر؟ الحمد لله جمعيه ربحت اما ما كورناش مليح والله. سي تري لوسيد, برافو, بيل اناليز. باش نقول لك نلعبوا الاكستيريور. قال علاش ما زدناش نزلنا ما قدمناش. انت اون فيت عمرك ما قدمت راهو. لي بوت اللي ماركيتهم سيتي تيبيكمون دي كونتر اي تو نا جامي يو دو بوسيسيون. دونك قعدنا نلعبوا من الاول للاخر كيما احنا مش اليوم ما فاكرناش الوسط. اعطيني من الوسط. قعدنا نلعبوا معناها التالي ولا قدام. اذا كان عندنا لي كونتر اتاك انا ما فاكرينش معاهم ديجا البوزيسيون عندهم. انا صاحبنا يسري قال مبروك 3 بوان قبل كل شيء الاولاد. بيان سور 3 بوان من واتفورد. Ce n'est pas facile du tout à surveiller. Voilà. On attaque la formation, un 3-4-2-1. Donc 3 axiaux هبطوا اليوم ولاد. Avec 4 قدامهم, منهم 2 arrières qui sont 2 défenseurs supplémentaires et 2 pivots, Matic, Pogba. الولاد désolé, c'est 5 minimum التالي. 5 التالي avec Matic إذا كان بوجبا يطلع, وكي نقبلوا اللعب ماتيتش بوجبا معناها 5 بلس 1 voire même 7. حتى فالنسيا يوم يرجعوا فريمون. معناها الولاد pour vous rendre compte رانا مانيش نكوروا واتفورد avec une équipe معناها béton armé. C'est navrant quand même. نلعبوا على كونتر واتفورد راهو. كونتر اتاك. مورينيو كل بوطو يتمركز متفاجئ خاطر التشكيله اللي هبطها نتاع معناها نول. انا بيرسونيلمون مش مصدق رايحين 3 بلاش بكره ميتون. دقيقه 30 معناها 30 مينوت. نجموا نقولوا الانيسيتي كونتر لو كور دو جو دايوغ كي رابحين 2-0 69% بوسيسيون عند واتفورد. دونك باش يوريك معناها قداش اون ايتي لا با فورسيمون بور غاني. ماشي الوصل عملناها على الوصل اليوم. حلت جبنا الوصل.
باهي نقراو لهنا الكومنتير نتاع احمد الاسود. الور قال ماتش ترو نول، ما عملنا حتى اوكازيون مخدومه، ماتش ما يعكسش الريزولتا. الحمد لله كنت خايف منها واتفورد. بلا لاليز سون تري لوسيد اللي يعطيكم الصحه. باهي لهنا وسام عرفاوي قال 3 بوان صعاب يعطيهم الصحه. بريمير ميتون كورنا مليح، دوزيام ميتون زيرو ووخرنا ورقدنا لوكاكو حاله مش قاعد يمركي، ضيع فيها يونغ. برافو. بروبليم دو كونفيونس. نحن بحذنا حمدي ديجا وعمل كومنتير قال مانيفيك كوفرون بور اشلي يونغ. اشلي يونغ اليوم في الصحه عدت سور نواج. صحيح. لهنا مروان بن عمر قال لوكاكو ناقص ياسر كونفيونس في روحه. بعد الكوره اللي جات نتاع 4-3 فما دو لوكاكو. ان لوكاكو افون لا تريف نتاع سبتمبر qui était sur une série de 10 buts en 11 matchs extraordinaires, meilleur buteur de première ligue. On bat je pense qu'il a senti le souffle de Zlatan derrière son coup arrivé. Il y aura de la concurrence. Il savait qu'il était la seule pointe qui يعرف لي زلاتان bientôt de retour. حس مونطالمون نورمالمون راك يعرف لي زلاتان باش يرجع نورمالمون يخدم اكثر. مش اون بليس راه ما تنجمش تلوم لوكاكو كهو خاطر سيت ان جو ديكيب. معناها لوكاكو هو مش من النوع نتاع لي زاتاكون اللي يسمع اللعب. لوكاكو لازم شكون وراه يسمع له اللعب. لهنا ديجا محمد حجاج يسال قال وقتاش لوكاكو يمركي معناتها ناوي يمركي. سي ان بروبليم دو كونفيونس ولاد في الاوكازيون اللي ضيعها. باهي لهنا عندنا كومنتير كبير شوي مع سي علي شعبوني. الناس والاولاد 4 بوت اكسبلوا انديفيدويل. مورينو زيرو تكتيكمون ميليو فيت. لينغارد ابار بوت في لي زون دو دو ما همش حاجه. Martial confirme comme d'habitude. Oui, bravo Lindelof Martial. en train de gagner de confiance. Oui. Lukaku période négative. Barça. Young confirme son travail laborieux. Bravo. خدم على روحه برشا. 3 points très importants. علي يعطيك الصحة. معنا من نزيدوا علي. تري بيل اناليز. بوان بار بوان. برافو علي. فوالا معناها كيف فهم الكل. نحب نقول لكم اللي لي 15 premières minutes du match ما مسيناش الكورة. طيب. تعداو صعب برشا. وواتفورد elle a eu 3 occasions franches في الربع ساعة الأولى. سيتي شو الولاد. من الأول هما يكوروا واحنا نبقجوا. أنا مانيش مصدق. جيتي فريمون تريست من الأول. اسمعني راه واتفورد في بلادها كيما لونتام دو ماتش نتاع هدرسفيلد راه كان ما مركيناش لي دو بوت في جورت بعضهم تاع يونغ معناتها واحده كوفرون وكل الاكسبلوا اللي عملوا كان يصعب علينا اكثر. هو اللي حتى لي جوار ولاو يضحكوا بس من بعد. انا سلمت معناتها سولاجمون صار لهم معناتها سي ارتاحوا شوي باش ياخذوا كونفونس في رواحهم ويوليو يكوروا. انا ما عادش متفاجئ كي يهبطوا 7 التالي فورسيمون باش نوليو نبقجوا معناها. هي معناتها ما فماش الكومبوزيسيون دي فيلم معناها كان فماش هكا معناتها معناتها مورينو كي بدا بالتكتيك هذاك ما فماش ستيل دو جو هكا ولا كاين فيه ديجا. الاولاد beaucoup de déchets techniques الولاد اليوم. La touche de Pogba à l'homme invisible. Matic dépasse à l'homme invisible. ما عادش كان لاحظتوا معناها des déchets techniques الولاد اليوم ça sautait aux yeux. نقراو شويه لي كومونتير. يعطي رايه على التكتيك تاع مورينو. والله بحذا اوراقه حاليا في معناتها في انترفيو مع جماعه الدين. هي لما حال اللعبه ظاهره من الفورماسيون. تشوف فورماسيون تفهم برافو. 5 التالي كونتر واتفورد معناها ما تنساش راهي واتفورد 5 لو مينيموم. ما فصل نحكي ينجموا ياخذوا ماتيتش مش موجود اليوم راه ما فهمتش. 5 مينيموم بلس 1 اللي هو ماتيتش اللي كان بوجبا يطلع ماتيتش يوخر اي 5 بلس 2 كان نقبوا اللعب. سيتي براتيكمون 7 ديفونسور براتيكمون. ابيرون معناها. اذا كان كره عندهم فما 7 تالي. اذا كان كره عندنا فما 6 قدام. براتيكمون هكاك. هي كوميم مانشستر يونايتد 7 التالي. اذا كان كنت واتفورد كونها كمان كنت السيتي وارسنال. جو vais garder mon calme ما تخافش. ما تتكيش برشا مورينو سينو راسلين يطلعنا من الليكون. داكور نعملوا كيلكو كومونتير. فوالا نقراو لي كومونتير. دونك ابراهيم لهنا بدي سي قال كورة لوكاكو اللي ضيعها والشبكه فارغه خلصناها بالوقت. عليه في 3-0 مانشستر وخرت. اللي ما وخرناش يا ابراهيم عمرنا ما قدمنا اون فيت في الماتش. اون اي بوكو دو ريوسيت. ما عندك الحق سي ان بروبليم. لاكسيون تاع لوكاكو que de mauvais choix. Le contrôle الاولاني، le contrôle الثاني،
معناتها عمل لهم الكل فما كونسيكونس دو فوت معناتها il a fait tout ce qu'il ne faut pas faire. C'est dommage. تصور انت ريزولتا 0 ما يعملش هكاك، ما تصورش يعمل هكاك. اما تونك ريزولتا 3-0 هذا هو شو ما عنده حتى اكس، ما عنده حتى اكس. سي انا تاكون لازم يحط كره في الشبكه. تلقى البريسيون عليه ماذا بيه هو حب يعمل Il était plus relâché. Mais quand même, this is Premier League, la preuve. ضيع بونت بالنزول. شوف بالاوكازيون هذيك كنا نجموا نكملوا 4-0 معناها ولا 5-0 كي ضيع الاوكازيون هذيك وفي 3-2 بونت لينغارد بعد جانا انت ما تفهمش هي البريمير تعطي بالظهر اليوم اللي قال احسن ماتش كوروا في السيزون هذايا لي ديفو اللي عملهم كل شيء احسن ماتش. ولا نحكيو لهنا على الكومنتير تاع علاء الدين قال برافو اليوم يونغ وديجا عنده برشا يعطي في الفلوس مش كان الماتش هذا ولا اللي قبله وشفت اليوم زاده ليندلوف واقف كيما يلزم زاده برافو. اما بالنسبه للوكاكو لازم ياخذ شويه بنك باش يتكبس شوي او ميم طون زلاتان يلعب اكثر لان يحب هو الكومبينيزون تبدل قدام تولي في عود لوكاكو يدخل. زلاتان اورا دو طون جو باش يلعب 90 مينوت ما نتصورش. احمد المهري لهنا قال ليندلوف قاعد يتحسن شارنير تروا ليندلوف مع بيلي وجونس روخو تري سوليد. شو تري سوليد باترون سي نورمال بيتون ارمي مش تري سوليد بركه هكا هو نتذكر اللعبه مو لا ديفونس. احمد مرداسي لهنا قال نقولها ونعاودها ما عندناش ستيل نتاع اتاك نعملوا على الانديفيدو وكي العاده فازه خايبه بين راشفورد ومورينو بعد اللي قالوا عليه زيد اللي في طرح كيف صح عليه. اي سي لو مانجمنت دو مورينو. برافو احمد لو ستيل تحكيو عليه من بعد ان شاء الله. فوالا بوكو دو كومونتير اللي فو ميو نقراو في ساعه فوالا دونك مروان لهنا مراكانا قال مساء الخير الاولاد مرحبا بخويا ممكن طرح برشا يشوفوه ساهل لكن شخصيا نراه كان صعيب ومورينو كان ذكي وقت اللي استغل اللاعبين اللي هما فريشك خاصه بعد طرح واتفورد الكبير ضد نيوكاسل واكيد عندهم ارهاق بدني اكثر منا وتقريبا اللاعب اللي عمل الفارق هو لينغارد اللي كان حاضر برشا بدنيا عجبني اشلي يونغ وليندولف قاعد يتحسن. تغييرات مورينو ما كانتش قويه خاصه راشفورد دخوله غير مؤثر وابره نراه انه لازم يرجع راس حربه احسن. ممكن ناخذ فكره على حاله بيلي اون برانسيب قاعد يترينا راهو مش يرجع ممكن الماتش الجاي ممكن هو سوبوزي يرجع الماتش اللي فات الجاي دون لو جروب نورمالمون يسوغا لا بور ارسنال. ديجا شفته في الفيديو اللي هبطتها الباج نتاعنا وفي كيلكو فوتو معناتها بتاع لونترينمون دونك موجود بيلي. وسام عرفاوي قال لا لوكاكو زيرو ما نكذبوش على رواحنا ماركا ملو بونتوات اي واحد يماركيهم راهو ما عملش حاجه كبيره راهو سي ان بروبليم وما ظهرش كونتر لي جراند زيكيب معناتها كونتر توتنهام كونتر معناتها تشيلسي حتى في ايفرتون ما نذكرش اللي ايتي ان بوتور دو غران ماتش مي بون اون فيغا. معقول. لهنا سلاح الدين جبالي قال الريد كي نوخروا قداه نقبلوا لعب لازم نحيوا حكايه تسكير برشا لازم نهاجموا بالعكس احسن طريقه للديفونس هي الاتاك. برافو باش توخر التالي زايد تقبل اللعب وتمركاو لك ديبيوت خاطر كي الاتاك الادفيرسير يتقلق اكثر من انك توخر له وتسكر عليه. برافو سلاح الدين ما لونترينور نتاعك ما يحبش يلعب الاتاك لونترينور نتاعك رابح ما يحبش يلعب مش يتبدل معناه التكتيك نتاعو ماشي التكتيك نتاعو داخل الديفونس. دايوغ سلاح الدين سي ان بروبليم سلاح الدين سي ان بروبليم اللي احنا قابلين دو بوت اليوم راه افيك اون تيل ديفونس افيك اون تيل تكتيك ديفونسيف سي با نورمال نقابلوا دو بوت بونتو راهو بينالتي معناتها داكور باهي دونك وسيم عرفاوي قال الكونترول اللي ينجمش يركحوا لا بالراس لا سماح وقتاه شنو هي تحكي على لوكاكو شحن عليه ربي يماركي يحكي على وسيم اللي با فان انا بيدي جو سي با فان اما سي نوتر بوينت نصبروا عليه يعني جوست باش وقتها يحن عليه ربي يماركي راهو لوكاكو ما يجيش يماركي وحده معناها لوكاكو لازم تجي كره فوالا تجي كره كره بالترافاي دي ليكيب فوالا ما نجمش اصلا نلعب وحده لوكاكو. علي شعبوني لهنا ما ننساش راهو واتفورد شدت ارسنال بنول سوبوندون خايف برشا لا يبركي الباس كي العاده قدام ارسنال ما تيتش ما عجبنيش برشا سوبوندون مسامحوا كور بريسك توت لي بارتي ما تيجيش نسيسوا عليه الاولاد اليوم رتحوا باهي برشا من مورينو الحق معناتها لي شونجمون باش نطرحوا عليهم معناتها ديجا نحن حكينا على لي شونجمون باهي
اسامه خبوشي عسلامه الناس الكل ويلكم باك دالي موهر يا شباب سينو لوكاكو مره اخرى يظهر اللي هو مش نتاع سوم دونك هكا لهنا اسامه قال لك ما بون روتور انت تجارك لميت قلت شباب الاولاد ما حكيوش عليها ميرسي اسامه ميرسي اسامه et d'ailleurs Lukaku c'est clair il a profité du marché complètement fou si ce n'est il ne vaut pas 80 millions. شو الاسباب كل غاليه là c'est pas normal c'est trop cher pour ce que c'est on verra دالي ارتان مانشستر تيت سنه بلاش كلام زايد مي ان شاء الله تتحسن جايه راهو برشا ماتشات صعاب وجايه معناتها كاسح شويه دالي كاسح شويه بوكسينغ داي با اسبوان اما نجم نعملوا يسر مخير عندك الحق دالي قال لازمنا جوار كيما ايكاردي وي راشفورد مش نتاع مانشستر نتاع جمعيه صغيره نو جو بونس با لازمنا كمان ما نكونوش سيفير عليه معناتها جوار صغير ما نعملوش كيما دالي ما نعملوش كيما ويلبيك ما تنساش نخسروا مروان مرة كان لهنا الولاد سامحوني فيس نقراو كومنتير هذا بوكو تبارك الله معناتها 29 30 يعطيكم الصحة الولاد بارك الله فيكم سي غراس افو دونك الولاد سامحوني راهو ديما نقول خمسة التالي كيفاش خمسة بيونغ وفالنسيا يلعبوا أكثر قدام يصنعوا الضغط العدد سامحني دالي مانيش موافقك برشا الليله وتوا رجعت الماتش وتوا نتفرج فيه في حكايه ربع ساعه الاولى هما شادين علينا كره بالعكس متوازنه وزيد لوكاكو ما لازمناش نحاسبوه على اساس انه يمشي عالمي وعالي ولكنه قاعد يخدم برشا ويمرر في كرات هامه وخاصه تمريره الهدف الاول والثالث. لاحظوا السيتي خط الوسط والهجوم كله يمركي واحنا معنا كان عقليه لوكاكو لوكاكو باهي مروان ما لازمكش اون فيت تتغش بالفات اللي يونغ ماركا دوبلي منهم كفران نحب نذكرك les deux latéraux ils étaient plus défensifs qu'offensifs هذه اول حاجه. ثانيا انا je sais ce que je dis c'est une tactique une composition défensive كانك انت تشوفها كانك انت avec trois axiaux et deux latéraux اللي كنقبلوا اللعب وقبلناه اللعب largement avec la possession كان انت tu juges que c'est pas défensif ماذا بيا معناها تزيد تقنعني. بالنسبه للوكاكو effectivement لوكاكو انا قلت من الاول اللي ce n'est pas une pointe نتاع يقعد يبرطع وحده il faut un autre attaquant. ما يعرفش علاش تو ماني فاهم علاش ما يحبش مورينو يلعب راشفورد اون دوزيام اتاكون حاطو اون كونكورونس مع مارسيال جو نسي با بوركوا تو ماني عارف علاش. منتصر اهلا يا الولاد توحشت لما معاكم ان شاء الله تروح ارسنال ان شاء الله مرحبا. ان مو سور اشلي يونغ. اشلي يونغ il était stratosphérique اليوم صح. برافو ام دو ماتش عندي اكثر حتى من شون جاب جيم معناتها بالحق معناتها. je ne sais pas est-ce que il est sélectionnable encore مع انجلترا ولا اذا شنو الجو معناتها باسكو il est énorme. يمشي كاور مع الانجلترا ما يمشي كاور على الجوش اللي صعيبه شويه سي والله سي الكوره كونت نتاعو فيه كونكورونس باهي معناتها كونت جور بوليفالون كوم سا ولا يعيطوا له. صاحبنا حمدي من صفاقس جاي بحثنا اليوم قال يلزم ميكي يرجع يكور. انا جايين على ميكي ما عادش ماناش عارفين حمدي جو نبونس با يرجع يكور تنفصل لك من بعد. باهي لأن صاحبنا محمد حسان اليوم اللي غادته ما جاش خاطر ما كان 4 بونتو غيبوا لا تو يجي بيرسونال ماركيو ان شاء الله. باهي قال بون صحيح 3 بوان جو في با ريغاردي لو سكور اما راهو حاجه لوكاكو ماهمش كيما زلاتان وماهوش باش يعمل كيفو عمناول. انا جو بونس لازمنا نشوفوا اتاكون اوربيتور وحضر واحد اخر فوالا لازمنا نجيبوا محرز جوار يلعب على الدروا وساقوا الجوش يلعب معناتها حاجه طياره ديجا ماركه الليله كونتر سبيرز بوت عالمي دو نلعبوا جمعيه كامله الناس الكل تماركي دونك جيب الربح وكهو جو مون فو اللي جبنا بيوتور سي سا لو كونسيبت في البريمير ليغ. بون دونك لهنا هو يحكي اللي الجوارات كلها قاعده تماركي دونك ما يهموش فيه تاكون ولا حاجه. اي مي يفو ان اوتر اتاكون il est isolé. Il a complété son commentaire donc قال et j'aurais aimé être avec vous. voilà هذاك اش قلت ديجا انا قلت قبل ما نقرا كومنتيرك. صار في الويكاند دالي واحد اخر لهنا ارتان قال راشفورد ما ينجمش يهبط كان بعد مارسيال تبديله نتاع ريتم ارجع للطراح اللي لعبهم كاملين من با يبان.
Il ne joue pas à son poste, Dali. Normalement, Rashford a été formé en tant qu'attaquant. On le fait jouer en tant qu'ailier gauche. Ce n'est pas son poste. Hassan Xix, il a Valencia à son niveau et en chute libre. مش عليه راهو التكتيك نتاع مورينو راهو يقول له ديما ارجع لتيري دونك مش بتلقاه يعاون برشا قدام دونك ما تنجمش تحكم عليه حاطه باش يغطي فوالا معناتها يلعب ديفونس اكثر منه اتاك باش يغطي على طلوع معناتها تشوفوا حتى في الطرح معناتها مش كيعاون برشا ممكن يونغ يطلع اكثر منه هو ماشيش مارسيال يطلع وفالنسيا يطلع كلهم معناتها فهمت. باهي اسامه خبوشي اوي صح لينا عندنا مارسيال والله جوار كبير ياسر فينيش نتاعو ما فماش منها بصراحه ديجا باش نحكيو على مارسيال لاكتواليتي نتاعو لو ستيل مورينيو مانيش نطول برشا خاطر باش نحكيو عليه في الفيديو على ستيل دو جو نتاعنا كون سوا فان ou pas du style Mourinho يظهر اليوم عندنا ان échantillon le style Mourinho c'est quoi نسكر je suis solide التالي كونتر نلعب دي كونتر كما اليبوك دو تشيلسي الاولى وجماعه القدام يتصرفوا الماركيو يعملوا حكايه فهمت انا جو سوي با فان بتيتر انتم زاده ان توكا سي كلير كو سي سا لو ستيل معناها هو شفناه في ليماج اللي فاتوا معناتها اون امبوز با نوتر جو يقول لك ما نقبلش ونحاول ما نقبلش ونحاول نسكر الميليو ما فماش نسكر التالي ما يوصل الكره قدام وبرا يلعب جماعه القدام يعملوا حاجه مورينو تحسوا يستغني عن السانكرونيزاسيون بين الاتاك والديفونس شو يعمل؟ يسكر التالي ويلعب على الباس لونغ يتاش كره قدام سي افيكاس soyons honnêtes c'est efficace mais qu'on aime ou qu'on n'aime pas il faut respecter c'est un choix c'est un choix efficace sauf que كي تبدا تماركي كيما كي 3 ولا 4 بونت باهي انت يجوك 4 ولا 5 اوكازيون تماركي منهم بونت نجم تولي غفره من بعد نكملوا كيما نغفقوا معناتها درج الاخر معناتها كان ما عملش الاكسبلوا لينغارد ماركا بونت وسينو رانا قعدنا شادين قلوبنا 7 دقائق ولا معناتها ياسر فيها ريسك يا اخي كون تو اكسترابول 4-2 كونتر واتفورد في جمعيه كبيره تعمل نول ولا تخسر فوالا لهنا قبيل سيغا قال دخيا قاعد يقبل في بونتوات سهله ما يتمنش في الشامبيونز ليج دونك كل كان الشامبيونز ليج روميرو قاعد يلعب لي بيت نتاع اليوم مظلوم على دوخيك حتى جول بنالتي معناها فما موك دو ماركاج في البوتو الثاني لهنا منتصر قال شنو تتصوروا التشكيله اللي يهبط بها مورينو كونتر ارسنال اون فيغا بور ارسنال طلعتوا فيها سي ان بو كومبليكي احمد مرداسي كونتر ارسنال نتصور باش يلعب يهبط 3-5-2 مسكر على الوليو نتاعو 3-5-2 مع مورينيو يا احمد 3-5-2 مع مورينيو سي 5-3-2 معناتها انا جو سي سكو ديفونس اكثر معناتها البني طارق دي بي مع مارسي ماركي قاعد لوكاكو لا مع ليون دي بي مع ليون الى ماهيش روبير الحكايه ممفيس ديباي يضرب 8 شهور رقد 8 شهور من جان فيه هو رقد وقتاش تبدل كي جينيزيو حطوا على البنك كي حطوا على البنك معناها الى رياجي وتوا رجع في المستوى كواكو الي ان بو انكونستون ça reste toujours la Ligue 1 c'est pas un repère باهي لهنا محمد حسان قال سي سا لو كونسيبت نتاع مورينو كيما قلت لك الناس الكل تماركي ما يهموش شكون اللي ماركي معناتها هذيك هي معناتها ارمي الكره قدام وبرا خليهم يتصرفوا فوالا دونك سي لو دوزيام كومونتير فيس نكملوا شوف شو نقولوا اخر دونك لينغارد انا ما فهمتوش honnêtement اسكو جوور ناقص تكنيكمون ولا لا on le voit بعد ساعات عنده شوفوا الاكسبلوا نتاعو كي تشوف البونتو نتاعو كي تشوف لي دو بوت كونتر سوانسي كي تشوف لو بوت نتاع اليوم لا كوندويت دو بال مع شكون حد يمارك ان جوور تكنيك الوغ كو هو ان فيت يفي دي تروك اللي اون ديري با ان جوور تكنيك ما فهمتوش انا ان فيت جوور هذايا عنده ان بروبليم بتتر مونتال عنده حاجه انه يماركي ممكن كونتر الجمعيات الضعيفه ولي ديفونس تلقاه ساهل شوي مع الجمعيات تبدا واقفه كومبليتمون ما يعملش ما يجيبش يلعب سو بريسيون شوف ما عندوش ديجا وما عندوش عنده نقص كوي فوت نقص اون انتيليجونس نتاع كوره انا سي مون هذيك ممكن ينجمش بالبوت نتاع اليوم راهو ماهوش روبير معناها كيما تروح اللي ماركا فيه ماركا دوبلي سي اون انيغم بالحق سي اون انيغم نرجع لينغارد القديم كل مره نتفاجئ منه انا لينغارد دي بون شونجمون افون ارسنال ترتيحه ماتيتش في بقعتها ترتيحه مارسيل يخرج ياكل ان شاء الله خير ان شاء الله يلبس الفوت نتاع روخو الاولاد عندنا دي ديفونسور مقربعين ياسر entre Lindelof ou Rojo
معناها الفوت نتاع روخو راهو سي ان تاكل باغ ديغيير بيد معناها فريمون معناها في الفاس كان لازم ياخذ فيها كارتون. faut faire attention الولاد faut faire attention. ديجا عنده كارتون. On passe pour l'actualité. On passe اعمل ميزاجور كومنتير ونتبعوا لاكtualité ان شاء الله. في ساعه نقراو لي كومنتير مازالوا دونك اخر كومنتير تاع حسين. Allez, on passe à l'actualité. Voilà. Alors l'actu يا الولاد. مارسيال الريال تحب عليه. Une mauvaise nouvelle الولاد. ان شاء الله لا ان شاء الله ما يخرجش. Je ne suis pas étonné entre parenthèses. لا ديجا هو قاعد يوري في كره باهيه معنا ومع ليكيب دو فرنسا. شو مارسيال سا ديبون السيزون هذايا اذا كان زيدان راه يخمم فيه بالحق خاطر سيتان فرونسي ويعاون برشا قدام اون بليس كو سا اللي الريال ما عندهاش بنك. تعرفوا الريال بعد ما باعت ماريانو دياز وموراتا توا قاعده تعاني من لا بوفرتي دو بون تاعها. مشكله. دونك ان شاء الله ليه. شو مارسيال انت ان شاء الله ما نعطوش كادوات كيما عملنا مع كريستيانو. اي سامحني انت والسيزون اذا كان هزينا دي تيتر في السيزون هذايا نجموا نخليو مارسيال ودو خيار زاد مازال تحب على دو خيار. لازم فما ان بروجي سبورتيف راهو باش ان شاء الله ليه ان شاء الله ليه. الريال ديما كل عام تحب تهز ليغا تحب تشامبيونز ليغ دونك هذاك علاش سي ان اتو بور لوي. Ils veulent se renforcer, ils ont un problème في l'attaque en ce moment Real et ils veulent se renforcer. بلغه اخرى اذا كان نخرجوا شايحين معناها ما نهزوا حتى ولا اذا كان نهزوا تيتر معناها ما نعرفش انا اف اي كاب ولا حاجه خفيفه هكايا لو نجموا نخسروا مارسيال دو خيار ان شاء الله ليه. ان شاء الله. مايكل كاريك مو يحب يدخلوا في ستاف كانوا قاعد بيان سور à 36 ans يظهر لي il faut être honnête. Il faut être honnête, Michael Carrick, à son âge, avec l'intervention cardiaque qu'il a subie, on est plus près de le voir face staff que sur un terrain. Déjà, c'est un peu flou. Le joueur a le jubilé نتاعو عملوا بعد زادوا له عام. Qu'est-ce que vous en pensez? C'est un peu هكا. قبل ما يجي ما تيتش زادوا له عام. C'est un peu donc وقت ما لقاوش un milieu donc زادوا له عام. Michael Carrick 9 ans في الكلوب, c'est une légende malgré les mouches ولدنا. C'est une très bonne nouvelle كان il intègre نهار le staff. انا فما دي كومنتير دونك نقراو. احمد دوقي قال بريمون تشيتشاريتو من اكثر الجوارات اللي خسرناهم جوار ما يراتيش قدام الكاش. Il est inconstant. مانيش بور. صبرنا عليه عاد برشا على تشيتشاريتو. Il a fait 5 ans يظهر لي. باهي محمد فتحي لهنا قال لوكاكو يا الاولاد راهو بونتا كلاسيك راهو يلعب ظهره للكاج اكثر معناها يرتح برشا اصحاب كي يجي من تالي. وشوف انت مارسيال راهو تسرح اكثر سنه جراس لوكاكو جواري ماركي مع ايفرتون كل عام 25 بيوت بريمير ليج مش بالسهل. اي بيان سور عمرنا قلنا شو سامحني شي شريته راهو سوبر ستار معناها الاكثريه كي يدخل بناكي ماركي اكثر من ماتش. انا لو سول سوبر ستار الناس نمشي معاك سولشكر راهو شريته راهو سوبر ستار معناها سوبر ستار سولشكر ما عندناش واحد اخر. تظهر الافيكاسيتي نتاعو لوكاكو ديجا قلت راهو ما ينجمش يلعب وحده يعطي بداره تظهر. انا وسام ما خبوش قال صدقني مارسيال خروجه ديبون من لعبه وورلد كاب السنه ولا لا. Ah oui, il a une place, il est très motivé. احنا قلناها من الاول سي لاني دو مارسيال. فوالا لاني الطايف مانشستر قال قلتها من قبل ونزيد نعاودها تكمست لنا في كريزمان ومراتا وبين بالكاشف اليوم اللي ما عندناش راس حربه. ان شاء الله ان شاء الله لوكاكو يرجع ياخذ الكونفيونس. ان شاء الله كل قاعدين تماركي ان شاء الله on trouve la bonne formule زلاتان اي لوكاكو زلاتان او لوكاكو on verra on s'en fout. راشفورد يعاون لوكاكو تنشوفوا تنصرفوا. باهي وسام لهنا قال عليه ما دخلش رامني في ستاف ولا روني. روني قصدي ان غران ميستير مورينيو. مشكله نحن في الكلوب نتاعنا ما عندناش لي لوج نتاع لي ستار نتاعنا معناتها ما نرجعوش ديما معناتها روني مورينيو سي كوم سا امشي. باهي محمد حسن جاوبك قال لك في عمر زلاتان راهو كذلك دونك معناتها تنجم تلقاه حاضر. وسام قال روني مش رومني دونك ابراهيم قال بوركوا مورينو ما يعملش كيما في 2009 طرد جوارات زيرو ويجيب جوارات كاليتي. المشكله وين من مورينو ولا من الديريكسيون ما عادش فاهم. ابراهيم سي انكور فلو اون سي با الى يومنا هذا اذا كان مورينو باش يكمل ولا كان جاي لا برولونجي نقول لك ينجم يحل الشانتي هو بيدو مش عارف على روحه. هو الشانتي حلو من عمليه من اول سيزون هيك عم يمشي في عمليه ولا هيك سنه توا اي سنه لازم يكونفيرمي يا اما يستيتر باش به. لهنا امينو بنز قال ما تنساوش زلاتان ومارسيال ينجموا يلعبوا بونتا.
بيان سور اما اونتر مارسيال وراشفورد مارسيال ينجم اكثر يلعب على اليسار كو راشفورد اللي بلوتو اتاكون اون باس زلاتان اسكو سي ان بروبليم ولا اون سوليسيون معرفت حكيتوا على زلاتان مع لوكاكو توا زلاتان اسكو سي ان اتو اللي نحنا ولا مشكله خاطر انا جو سون كو توا il y a un peu un problème avec le niveau de Lukaku اللي ماهوش قاعد يكونفيرمي في شاك ماتش دونك جو بونس اللي زلاتان يكون ان سوبر ساب بور لوكاكو شكون قال لك يحب يكون سوبر ساب علاش قلت لك ان بروبليم راهو زلاتان du point de vue charisme du point de vue vestiaire راهو c'est un personnage très compliqué à gérer راهو très peu d'entraîneurs في العالم ont réussi à gérer زلاتان ما تنجمش تخليه في البنك زلاتان شكون قال لك اللي هو في مخه يحب روحه سوبر ساب شو هو بالنسبه لي انا زلاتان ما عنده حتى حال كان يقعد سوبر ساب عليه خاطر اذا كان مش يلعب نوف باش نغسل لوكاكو دونك بريوريتي ديجا قاعدين نحصروا اي بريوريتي شنو هي لوكاكو هو اللي يلعب مش زلاتان اذا كان مش يلعب 10 زلاتان ما ينجمش يلعب 10 هو يحب يلعب 10 مي انت كي يهبط زلاتان تحسه يدخل ثبت يحب يلعب 10 ثبت هو كي قالوا تكا هو معناها حتى اذا كان هو يهبط على اساس 10 راهو من غير ما يشارك يروح في 18 متر يلقى روحه يلعب 9 مش 10 ما ينجمش يلعب 10 اون بليس راهو فيزيكمون ما ينجمش يكون لو فما جاتو باس نتاع بوست 10 اللي ينجم يحل اللاعب اللي اما البوجبا ولا لوكاكو ما تبقاش جات عند ديفونسور هذيك الباس الغلط معناتها يوريك البوست نتاعو ماهوش مورينيو ماهوش معناها من نوع تاع الجوغ اللي يصنع لعب هو فينيسير زلاتان لازم مورينيو ينظم لنا هالفوضى هذه الكل يحكي مع الجمهوريات انت باش تلعب هوني انت باش تلعب هوني لازم تتنظم الحكايه سي ان بو فلو الحكايه هذه ولوكاكو قاعد يخلص لو بري نتعداو accord avec Melita c'est une société de café européen un géant allemand du café donc un nouveau sponsor le Manchester donc باش عملوا لينا توا 82 جو un coffee shop un coffee shop في Old Trafford donc plus d'argent bien sûr Inch'Allah on va l'investir de façon intelligente Mourinho au PSG ça chauffe de plus en plus وما عادش rumeur ما عادش تفدليكا ولات pratiquement un sujet de conversation quotidien les plateaux الكل معناتها في les plateaux الكل يحكيوا على مورينو ماشي زي بي اس جي le PSG est trop gros pour Unai Emery les transferts اللي عملتهم PSG سنة c'est des transferts معناها d'une équipe qui n'a plus patience نحب نذكركم اللي تشيلسي ضربت 5 سنين باش تلعب فينال ليغ دي شامبيون و10 سنين باش تربح ليغ دي شامبيون لو بي اس جي سون فو كومبليتمون بالنسبه لهم هما صارفين باش يهزوا ليغ دي شامبيون يحبوا ان غران نون في البنك ومورينيو سافي دي زاني يحبوا يجيبوه وبون اش قال لكم انتم ان شاء الله عليه ان شاء الله خاطر مورينو بدينا معاه ان بروجي من عملناه اللي هو مازال مش واضح البروجي سبورتيف نتاعو مي انا نتصور انه ان شاء الله بركه يلقى سوليسيون مع البورد باش مو يكمل عامين و3 سنين اخرين لو طون اللي نلقاو الروبلاسيون نتاعو البون روبلاسيون انا جو فوا اللي من بعد معناتها مورينيو باش يجي ان جوور نتاع مانشستر اما سكولز ولا جيجز ممكن يشد لكن هو يحب يمشي لا يمشي ما قلقناش نحكي لك خاطر توا هو بدا خدمه لازم يكمل فيها خاطر ما يغركش لو هازين 3 تيتر واللي هما عاملين معناتها في اول سيزون نتاعو كل شيء لازم يكمل الخدمه نتاعو راحنا جايبينه على البريمير ليغ وعلى الشامبيونز ليغ اللي هو عنده فاهم معناتها هاز مع تشيلسي تشامبيونز ليغ بريمير ليغ وهاز معناتها جمعيات اخرين تشامبيونز ليغ دونك انا علاش ما نستغلوش انا افيك هو سيستم تاكتيسيان اكثر منه معناتها واحد اونترينور انا افيك كونتر افيك عليه خاطر الستيل دو جو نتاعو معناها هيستوريكمون ما يمشيش مع اليونايتد احنا نلعبوا جو اوفنسيف عمرنا ما كنا نلعبوا ديفونسيف اي هو مي كونتر علاش على خاطر اول حاجه ما نتصورش اللي النجم نلقاو شكون خير منه توا موجود معناها شكون اللي ديسپونيبل توا يشد بلاصتو وخير منه حاجه اخرى اللي بناه معناها في العامين هذوما باش يطيح في الماء دونك الفوميو يكمل خلينا نشوف الريتم نتاعو تعرفوا الذي نتاعي اما توا انا لازم يبدل انا ايست وليد نحب جوست اون ريبونس وكهو نحبوا يقول شو باش يعمل باش يصح هو ولا لا هي تيغوسي معاه ça fait 4 mois que ça dure مصيف برولونغاسيون في الطاوله وسي شباب التو مقرر انا جوني مار شو تحسها نحبوا جوست يجيو فما دو ريسبير في الحكايه معناها انا فديت الكونترا يستنى فيه من اول سيزون توا عمل رينوفيلمون تحسوا معناها بالو حد معناها بالبوبليك بالجمهور
الحب عزيز هذا الى فما كومنتير شهاب قول لهم على محرز راه يكون سوليسيون باهي كوتي دو كان مثلا محرز كان مثلا الكيس نتاعو يمشي مع برسا ممكن نجيبوا احنا ظاهر كيس كون شيرش ان اتاكون دو كومبليمون ا لوكاكو ان اتاكون qui est assez technique qui est vif et polyvalent une solution يكون غابيد خاطر لوكاكو يلعب برشا كومبليمون ان بروفيل على جريزمان اذا كان عندنا محرز يعاون برشا لوكاكو عنده ديسونت لو كينغ إيريك كانتونا عاود تكلم قال j'aurais préféré que Guardiola يشد يونايتد مش مورينيو un argument supplémentaire qui confirme اللي حتى les légendes du club مش فرحانين بالستيل اكتويل. وينك يا رسلان وينك؟ باهي لوكاكو ينجم يتعاقب a posteriori بعد un geste contre Gaëtan Bong ماتش نيوكاسل il y a eu un geste ما تلقش بيه لا نيوكاسل مش يتعاقب سي بون خرج في اللفه سي بون برايتون راه مش نيوكاسل دارميان الاولاد مونشي ديريكتور سبورتيف تاع روما يحب عليه والاكثريه باش يخون دارميان في الليسته نتاع لي ديبار اللي فيها لوك شو بليند نختموا ميكيتاريان باش يرجع لبوروسيا دورتموند هاكا سي لا بروف اللي احنا في الديبريف مانيش قاعدين نقولوا في نابورت كوا من اللي بدينا قلنا اللي ميكي راهو مش قاعد ظاهر ميكيتاريان فهم مش تاع بريمير ليغ وباش يرجع كيما رجع غوتسو كيما رجع كاغاوا كيما رجع نوري ساهين هذوما لي جوور دو دورتموند اللي العالم كامل اللي يحب ياخذهم il faut se poser la question c'est quoi le joueur de Dortmund اللي يبدا السيزون تاعو باش يكمل الثاني مع كل احتراماتي لاحباء دورتموند ممكن يسمعوا فينا بالتوليكا كل ما حبي مانشستر يعني بس نكملوا مع اخر كومنتير مع ادم العبيدي دونك سلام الاولاد ريمارك صغيره بلوتو ريبونس على كومنتير اللي ما يخص لي بيوت ساهلين اللي يقبل فيهم دخيا نو با دو تو دخيا في بروغريسيون كبيره مي المشكله في لي ديفونسور نتاعنا تحسهم مقربعين هذاك اش قلنا ياخذوا برشا ريسك المشكله في لي ديفونسور نتاعنا تحسهم مقربعين برشا وما همش كالم في السيرفاس سورتو لي دو بوت اليوم بينالتي روخو هكاكا من الحيط وبوت فوت معناتها بلاسمون ريمارك من خوكم ادم فيس كونترينور دي غارديان يا تورا يا فورا مرحبا بك خويا ادم نسحقوك راهو في الماتش نتاع الجروب نتاعنا كونتر دي زوتر ايكيب يا تورا يا فورا ادم يعطيكم الصحه الناس الكل عملنا معكم اليوم 37 مينوت ديبريف نحن نحب نقص كملنا جست نحب نزيد حاجه بركه مورينيو قاعد يلوج في ان نوفيل انترينور دي اتاكون تعرف تو في لي زيفيكتيف الكبار ما عادش فما كان انترينور دي غارديان فما سكون ابيل انترينور دو لاتاك يلم في لي سيونس كوليكتيف يعملوا فيزيوناج يعاون لي اتاكون في البلاسمون نتاعهم في لي كومبينيزون نتاعهم d'ailleurs c'est logique parce qu'on a un problème d'attaque on a Lukaku qui est isolé qui est isolé اللي بعد ساعات يمشي وحده في الكوتي droit qui n'est pas son poste عندنا un problème هكا de cohésion يصير un déclic من عند الجماعه القدام يا بكري قلت لك على جوارديولا كي جبت ستيرلينغ وحده في الانترنمون العباد كلها انورم ترافاي قال له اسمع راهو لازمك تعمل كذا وكذا وعاود نفس الجاسم في الشامبيونز ليغ ماركا بونت ستيرلينغ ميتامورفوزي ستيرلينغ ذكروا الاولاد كيما ارون لينون وكيما شو اسمه نتاع ارسنال هذاك شو اسمه تاع ارسنال اللي يجري برشا كيما والكوت كان هكاك ستيرلينغ ردوا ان رودوتابل بوتور ولا قاعد يماركي ميرسي بوكو الناس الكل يعطيكم الصحه على كومنتير وعلى سهركم معنا ديجا توا 11 غير 4 بارك الله فيكم ليلكم زينه رونديفو سامدي كونتر ارسنال بارك الله فيكم ان شاء الله نربحوا افيك لا مانيير ان شاء الله يا رب ان شاء الله مع مورينيو جو بونس با على خير يا جماعه